أوه. منظر خرافي. راح اطبخ قرمة شيبسي. هاي أكلة إيرانية، وأعتقد كانوا يسووها همنا بالعراق أهل الجنوب، هذول مال جماعة البصرة. راح نحتاج لحم، بصل، لومي بصرة، فلفل حار اختياري. راح نحتاج فاصوليا حمراء. هسه نبلش نطبخ، كل شي صار جاهز. هيك يكون شكلها، شوفوا. هنا خليت اللحم شوية زيت على مود يتحمص. هسه اضيف شوية مي حتى يستوي. لازم نفتحها على مود ننزل البصل واللومي بصرة والفلفل الحار، نحمسهم سويا. اضيف شوية ملح، ما راح اكثر لانه already هي يكون بيها ملح. وبعد ما صار ويانا هاللون الذهبي راح ننزل الشبسي وانزل فوقها فاصوليا الحمراء. هسه راح اضيف شوية مي لانه هاي لازم تكون ثخينة، اللي يريدها اخف يقدر يضيف اكثر مي. شايفين المنظر؟ الريحة تخبل. هاي لازم يكون بيها شوية حموضة، خلي رشة خفيفة من ملح ليمون. الزاد بسومة الجميلين صاروا جاهزين. جهز الأكل، يا عيني يا عيني. Let's eat. Let's try. طلعت تخبل بالخبز بعد أطيب، وإذا عندكم خبز عراقي يكون أفضل. Oh my god، الطبخة طلعت so good.